السلام عليكم اخوان، ça va بخير؟ شوف، انا نقول واحد القضيه، العينين ديال الحساده، الا شتي شي حاسود vraiment كيبقى يفيزي فيك بزاف، خصك تعرف اصاحبي علاش كيفيزي فيك الحاسد. راه داك هو ما كيلقى باش يضربك، فهمتي؟ هو كيشوفك، هو الحاقد عليك، ولقى يضربك بشي طوطوار غيضربك، كيضربك بعينيه. so ديك العين يا صديقي، راه كاين واحد العين ثالثه. علاش la plupart ديال واحد الدقة كيبقى يدير فيك؟ راه ماشي بالفارغ، هو عارف غيضربك بشي عوينه. وانا ما كنامنش بهادشي ديال العين وهاد البوت الشيت وهاد الزبل كامل، ولكن ملي كتشوف الخبث ديال بنادم كيفاش داير هو بنادم، والطاقة ديالو الخبيثه، والعالم الازرق كيفاش الطاقة ديالو كيلوحها عليك، هنا كتقول بصح قضية حامضه معلم، مقاوم متبع عينيهم خايبة. لذلك انا انصح الشباب بارتداء vraiment الخياقات، surtout الحمر، باش تعرف vraiment الواقع كيفاش داير المرير، وتشوفوا بنظارات red pill يه، حيت العينين vraiment ديال شي وحدين شي بعضين la plupart ديالهم راه عينيهم يا ليل يا عين، راه خواسه، راه محساده، راه خقاده، وهذا هو هادشي اللي كاين. وبنادم ما كيقولش تبارك الله، الا شفت غا في la salle كتريني ولا شي حاجة كتخبط في الدورسو، مشى الدورسو، مشى الظهر، مشى غادي نطيو هنا، vraiment كارثة. عين بنادم خايبة معلم، خرج شي نضاضر دير شي لعيبة، وما تبقاش عاجبك شي biceps لا جماع ال corps، تستر في شي فوقيه، احسن حاجة غدير.